عطيني شي نصيحة باش نجيب first client with low budget. It's based على ال audience اللي باغي تماركتي ليها ديك الساعة. Mais انا I'm gonna talk to you بحال you are working for American, USA, Canada، فهمتي؟ So the content, create content with AI. دير screen recording ديال ال app ديالك، كيفاش تخدم، شنو كدير هذيك كذا، resource ديالها، what it works for، شنو كتخدم عليها، فهمتيني؟ و get videos, AI videos. تقدر تخدم بال AI 20، دير 100 فيديو، 20 فيديو، ماشي ضروري ديرهم كلهم مختلفين، فهمتي؟ تقدر تخدم على ال hook مختلف، تقدر تخدم على سكريبت مختلف، mais نفس الفيديوهات، نفس ال assets، غير ال hook اللي تبدل، ال audio يتبدل. و create as much videos as you can وبقى تلونسي لونسي. تقدر تلونسي 10 في النهار، تقدر تلونسي 10 في النهار ونفس دوك 10 تعاود تبقى تلونسيهم، عاود تبقى تلونسي، فهمتيني؟ Create new account for you, create Instagram, TikTok كذا، all of those details. لونسي ال account، حاول تمشي viral، حاول تاخذ organic traffic وانت غادي. لونسي في X حتى هي، it's a good place to launch your AI solutions ولا your SaaS، فهمتيني؟ وتقدر تلونسي شويه د ال ads، فهمتيني؟ So mais فوكسي بزاف على ال organic. تقدر اوتوماتيزي هادشي كامل الا كنتي كتعرف تخدم ب n8n، تلونسي، تلينك ال APIs, do all of those things. خذ واحد ال proxy لديك البلاد واش كري فيها دوك ال accounts، حاول تلونسي ال ads وتمشيو لذاك ال target audience ديالك، فهمتيني؟ And I think this you can get، تقدر توصل حتى ل 10 ديال first client in the first month، فهمتيني؟